السلام الخوت، ça va بخير هانية. المهم هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم بالنسبة للوثائق ديال الفيزا الناس المغاربة اللي غادي يسافروا لتايلاند، يعني الفيزا ديال تايلاند السياحية لتايلاند ان شاء الله. هذه هي ال groupe، حطيت فيها شحال من حاجة. نهضروا دابا على الوثائق. اول حاجة خاص نخليو هادي جنب، نخليو جنب الوثائق ونهضروا على اول حاجة، هي انكم خاصكم تعيطوا للسفاره، تعيطوا l'ambassade اللي كاينه في الرباط. نعطيكم النمرة ولا ندخلوا كاع لل site ديالهم، Thai Embassy Rabat. نمشيو نجبدو النمرة، كتسالي ب04، كاين 03. المهم ها هي طلعت لنا هنا. رجع، ها هي هادي. غير نتوما بلاصة 603 ردوها 604. كتصونو عليهم كيعطيوكم ال rendez-vous. كتصونو عليهم كيقولكم السلام عليكم. وعليكم السلام، عافاكم عافاك بغيت ناخد rendez-vous pour visa touriste. صافي، تيقول لكم، كتقول لكم السيدة ها فوقاش عندكم، ها فوقاش. صافي، ملي كيقرب الوقت ديالكم ديال ال rendez-vous كتمشيو ديو الوثائق. اجيو دابا نشوفو الوثائق. عندك passeport original على الاقل يكون 6 شهور، زائد la carte nationale اصليين، زائد نسخة من صفحة جواز السفر وفوتوكوبي وحدة أخرى، فإن فوتوكوبي ديال la carte و photocopie ديال ال passeport ماشي ضروري يكون égalisé. واضح؟ هنا حجز الطيران للمدة اللي تجلس فيها في الطيران ما تفوتش 60 يوم، يعني انت راه عندك 3 شهور ولكن ما تفوتش 60 يوم. الطيارة تكون في هذيك المدة اللي غتجلس فيها، ما يكونش تناقض، ما يكونش تناقض نهائيا. تقدروا تقلبوا في الطيارة، تقلبوا هنايا كازا ونديرو BKK، BKK هي بانكوك المطار الدولي. اوكي، ديك الساعة كتقلبوا نتوما على، نديرو مثلا اكتوبر، نديرو مثلا اكتوبر، نديرو مثلا 7. على الأثمنة، الطيارة وصلت 8600، 8600 درهم. المهم نتوما كتقلبوا على التاريخ اللي بغيتو. Gulf Air، c'est bon. نتوما كتقلبوا على الطيارة غير هو هنايا. المهم بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا حجز ماشي confirmé، يقدروا يهضروا مع اي agence ويخلصوهم 150 درهم، كنظن مع 100 درهم ولا 200 درهم، كل واحد وشنو كاين، حتى 250 درهم. كيقول لي بغيت غير نحجز على وديت الفيزا، يعني ماشي confirmé. كتقول غير حجز ليا مثلا غادي نمشي مثلا من نهار 6 وغادي نرجع نهار 16 مثلا. c'est ça، هادشي اللي كاين. نكملو. حجز الفندق المدة اللي تجلس فيها في تايلاند، نهار تدخل ونهار تخرج، ماشي ضروري تخلص الفندق، فقط حجز مبدئي، يعني حتى هي راه ماشي ضروري تكون، ماشي ضروري يكون confirmé. مثلا انايا غنمشي ناخد الفيزا ومازال ما عرفتش راسي فوقاش غنمشي، بغيت غير الفيزا، ممكن انا ندير هاد ال plan هذا. وبالنسبة لحجز الفندق، احسن واحد واشهر واحد اللي كنتعامل معاه دائما هو Agoda ديال تايلاند. مثلا بغيت نجلس في بانكوك، هنايا ندير مثلا من نهار 21 حتى 22، ليلة وحدة، room وحدة. اوكي، هنا كنحجز فندق. هنايا تقدر تحجز فندق بلا ما تخلص، كتسمى pay، ما بانش ليا هنايا. كتختار واحد ال option سميتو pay at the hotel، غتخلص في لوطيل، مثلا نجيو نخلصك، زعما راه ماشي confirmé، يعني غير باش تاخد الفيزا وتنضي امورك. اوكي، هضرنا على الفندق. هنا كنهضرو على relevé bancaire، كشف الحساب البنكي لمدة ديال 3 شهور، المدة ديال سطرو على 3 شهور اللي دازو. خاص الحساب ديالك يكون محرك شوية وفيه 1 مليون سنتيم. حاط فيه 1 مليون، والحساب ديالك كتبقى تحرك، يعني كتخرج فلوس، كتدخل فلوس، كتخرج، كتمشي تخلص في Carrefour، l'essence، المازوت، whatever، تمشي تشري من ال guichet وتعاود تفيرسي. هذا داخل في الترويج الحساب البنكي. وهنا كنهضروا على 3 شهور، هنا كنهضروا على 3 شهور. يعني غتمشي تقول لي يلا فتحت حساب البنكة، هنا غتلقى شوية المشاكل، حتى عندك 3 شهور خصك تحركها. يعني هذه دائما مزيانة، الناس اللي عندهم حساب في البنكة وكانوا خدامين به كيحركوه، هما ما كيديو ما يجيبو، الحساب ديالهم راه كيخدامين به، ما كاينش كيشوف كيخرج غير كيلقاه كامل محرك والفلوس راه كاينين موجودة، 1 مليون ديال السنتيم. نكملو. طبعا اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجة ديك الساعة يخليه ليا في ال commentaire باش نجاوبو. المهم، طبع الورقة وملء الاستمارة بالمعلومات الشخصية ديالك. حنا نرجعو ليها. جوج تصاور ديال ال passeport ما يكونوش قدام، جوج تصاور، c'est ça. OK، نرجعو دابا. طبع الورقة وملء الاستمارة بالمعلومات الشخصية، ها هي، شو حطيتها لكم هنايا. Non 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 non، OK، غنمشي لل site. ما بغاش، حاولت نمشي ولكن غنوريكم كيف الطريقة كيفاش غتجبدوها. نمشيو لل site، لا ارجع ارجع، نمشيو للفيزا، ها هي لتحت. نمشيو نيشان وغنقلبو، ها هي formulaire visa، ها هي، كنبركو عليها. OK، télécharger. ها الفيزا، ها ال formulaire ديال الفيزا. هذا كتامبريمي، هذا كتامبريمي. الطريقة ديال التعمار غنشرحها لكم هنا لان غيطلع الفيديو شوية طويل. Please indicate، انا غتختار نازل touriste، غيمشي نيشان وغيسيليكسيوني، كيدير croix على tourist visa. Number of entries، شحال مرة غادي تدخل لتايلاند، شحال، يعني الفيزا اللي غادي دوموندي واش بغيتيها دخول متعدد ولا غير دخول واحد، يعني غادي تمشي وغادي تدخل وغتخرج صافي. هنا غتكتب واحد، راه باينة غتكتب واحد. هنا الا كنتي السيد او السيدة، الا كنتي المهم دري ولا راجل ولا whatever، MR، المهم راكم عارفين هادي، Mister، Mrs، Miss. OK، شوفوا هنايا first name، first name السمية ديالك الاولى، كريم، تكتب هنا مثلا كريم. OK، هنا تخليها خاويه، هاد البلاصة خاويه، هاد البلاصة خاويه. اجي هنا وكتب الكنية ديالك in block letters، احرف كبار، احرف كبار بحال هكا، بحال visa application form بحال هكا. First former name، غدير السمية ديالك، السمية ديالك كتكتب مثلا كريم. Nationality، Moroccan ولا Morocco ولا Moroccan ولا Marocain. Nationality at birth، فين تزاديتي، لا الدولة فين تزاديتي، غتكتب هي Moroccan ولا Morocco. Birth place، فين تزاديتي. شوفوا معايا، sorry، في باش تبعوا معايا. Birth place، فين تزاديتي، اين مدينة، مثلا سالي. Marital status، الحالة العائلية، غنكتبو هنا يا اما بالفرنسي يا اما ب l'anglais، نتوما عندكم اختيار. مثلا بالفرنسي، مثلا الاعزاب اكتب célibataire ولا single. Date of birth، تاريخ الزياد، تكتب هنا. Type of travel document، غتكتب هنا passport، passport. Number هنا ديال نمرة ال passeport. Issued at، فين تصايب داك ال passeport، مثلا تصايب في قنيطرة، في سلا، في الرباط. Date of issue، فوقاش تصايب ال passeport، فوقاش تصايب، راه مكتوبة عندك في ال passeport، فوقاش غيتقاضى ال passeport. Occupation، شنو الوظيفة ديالك، كتب مثلا هنايا student الا كنتي طالب، étudiant طالب ولا whatever. Current address، l'adresse اللي عندك في la carte nationale، current address. تليفون، نمرة التليفون ديالك. الايميل. Permanent address، permanent الا كتبتي، الا كان عندك هو نفس اللي في la carte خلي هادي خاوية. تليفون، عاود دير نمرة التليفون. Name. Names, dates and places of birth غادي تخليها خاوية اللي غادي بوحدو، اللي ما غاديش، اللي غادي بولادو، اللي ما غادي بوحدو مثلا. Date of arrival in Thailand، فوقاش غتوصل تايلاند. غنمشي نقلب الطيارة اللي قطعت ونقلب فوقاش غادي نوصل، نكتب مثلا 26 غشت 2023 whatever. Traveling by air، airway مثلا، يعني عن طريق الجو. Flight number or vessel's name. Flight number غتكتب مثلا، انا نوريكم مثلا، يعني النمر ديال الطيارة، ها النمر ديال الطيارة شا GF 142، ونكتب حداها Gulf Air. Okay، فين وصلنا هنا flight number، نمر ديال الطيارة، السير ديال الطيارة والشركة. Duration of purpose stay، تقول لي مثلا شحال باغي نجلس. مثلا عندك الطيارة مثلا فيها 15 يوم وترجع بحالك، تكتب هنا 15 days، 15 days اولا 15 jours بالفرنسي. Date of previous visit to Thailand، اخر مرة زرتي تايلاند فوقاش. الا كانت عمرك زرتي تايلاند خليها هادي خاوية ودير فيها شريطة ولا خليها خاوية. Purpose of visit، السبب ديال الزيارة، غدير tourism، غدير عليها كروة. Okay، ندوزو للصف الاخر. Countries for which travel document is valid، يعني الباسبور ديالك شنو الدول اللي يمكن تسافر ليهم. غتكتب نتا all countries، يعني جميع الدول، all countries. Proposed address in Thailand، شنو ال adresse اللي غتعطيهم او اللي عندك في تايلاند. يعني انايا ملي غنكون مقطع انايا مثلا هاد الاوتيل هذا، Okay، نمشيو ليه نوريكم بالتفصيل. Okay، ها هو مثلا غنريح انا في هاد الاوتيل، ها هو ها سميتو l'adresse. Okay، نرجع نكتبو هنا name and address of local guarantor، شكون هذا اللي غتمشي عنده سميتو. غنديرو لوطيل مثلا، لا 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 غلطت، بلاتي. Proposed address in Thailand، غنديرو ال adresse ديال لوطيل. Okay، نهبط لتحت. Name and address of local guarantor، غنديرو مثلا سميت لوطيل هنا، غنديرو سميت لوطيل اللي هو، نحيدو هادي نرجعو هنا وغنديرو Mad Monkey Hostel Bangkok. هادي هي السمية ديال لوطيل، يعني هو اللي غادي نمشيو نريحو فيه. وغتعاود ال adresse اولا بلاش، يا اما تبغي تعاود ال adresse يا اما بلاش. نمرة التليفون، نرجعو غنلقاو نمرة التليفون كاينه في الجناب، ولا سير لجوجل كتب هاد سميتو غيطلع لك نمرة في جوجل في الجناب، كما درنا في ديال تايلاند باش جبدنا نمرة l'ambassade. Okay، نرجعو name and address of guarantor، name and address of guarantor in Thailand، حتى هي تعاود دير فيها نفس الشيء، نفس الشيء، لوطيل، نمرة التليفون ديالهم، واجي هنا ودير ال signature والتاريخ ديال فوقاش عمرتي ال formulaire. Attention to tourist and transit visa application. Okay، كتقرا هادي وكتسيني هنا وكتعاود التاريخ. هادي ما تقيسهاش في مره، هادي راه for official use، هادي رسميه، الناس ديال السفاره هما اللي كيقادوها، هما اللي كيعمروها. يعني شنو اللي صعيب هنا؟ ما بنتي حتى شي حاجه صعيبه، شرحتها لكم مزيان. الا عندك شي سؤال في هاد وشي هادي شنو اللي ما فهمهاش خلي لي commentaire ديك الساعه. Okay، دابا غندوزو فين كاينه l'ambassade، حيت l'ambassade اللي غتمشي تكتب نتا اولا تكتبي نتيا Thai Embassy في جوجل غطلع لك l'ambassade القديمه. انا نوريك دابا فين كاينه l'ambassade الجديده اللي خدامين فيها، اما الاخرى ربما فيها اصلاحات. Okay، Thai Embassy هي هادي، جات حدا pharmacie ديال Vitalité. ها انا نبرك عليها باش نوريكم. ها ال pharmacien، هاد ال pharmacien هذا، ها هي الدوره، شتيها هاد الدوره هادي راه كاينه في هاد الدوره هادي كتلقى l'ambassade، كاين sécurité جالس تمايا مع الدوره. ها هي pharmacie la Vitalité. نرجعو وجات حدا عاوتاني. فين حدا من جات؟ حدا مرجان، مرجان ديال حي الرياض. ها ال pharmacie اللي قلت لكم، هي مع الدوره، هي l'ambassade. هذا كنظن الا ما خفت نكذب شارع الاروس، ها هي avenue الاروس. طاكسي غتقول ليه ديني شارع الاروس حدا pharmacien ديال فيتاليتي الرومبا. انت حطك هنايا صافي، اجي انت طق ضرب دوره، ها هي l'ambassade. غير هو ما تمشيش وانت ما واخدش rendez-vous، ضروري تصوني ليهم باش تاخد rendez-vous باش تمشي وانت هاني، وتمشي ال dossier ديالك يكون كامل مكمول كما عطيتكم هنايا، كيف ما عطيتكم هنايا. هذا دابا ما غاديش ما خداماش كما شرحت لكم. هي ال formulaire اللي بغاة يخلي لي commentaire، ولا الفيديو تا هو غيتلاح في الفيسبوك في ال groupe officiel ديالنا. شنو بقى اخر؟ c'est bon، هادشي اللي كاين. ديك الساعة فيديو جاي ان شاء الله ندخل في التفاصيل ديال شي حوايج في تايلاند ملي توصلوا ولا صافي. هادشي اللي كاين. Yep، c'est bon، هادشي اللي كاين، وبالتوفيق. الا كانت شي حاجة خليو لنا commentaire والله يوفق.